3 أنواع من القهوة الباردة الإيطالية هنعملهم النهاردة مع بعض. التلاتة حلوين جدا وتقريبا مش مكلفين، نقدر نقول فيهم بدايل. كل اللي هنحتاجه هي القهوة، وبطبيعة الحال بما ان احنا بنقول قهوة إيطالية فأكيد هما بيستخدموا الاسبريسو، ولكن احنا مش هنقف عند الاسبريسو. أي نوع قهوة موجودة عندنا، قهوة سريعة الذوبان، قهوة بتاعت الموكا العادية. اللي قدامكم دي قهوة تركية، ولكن انا حطها عادي في البرطمان ده. فالقهوة التركية كمان تقدروا تعملوا بيها، لو انتم ما عندكوش قهوة نسكافيه العادي بتاع سريع الذوبان تقدروا تستخدموها، ولكن هتزودوا المية عن المعدل العادي بتاعنا اللي احنا بنشربه وتخففوا القهوة شوية، وبعد ما تعملوا القهوة تصفوها. فأي نوع قهوة موجود عندكم ببيتكم تقدروا تستخدموه، مفيش أي مشاكل. نيجي لأول نوع بقى من أنواع القهوة، وهو المفضل ليا الحقيقة، طعمه بيبقى لذيذ لذيذة مش طبيعية. المفروض برضو زي ما قلنا ان هو بيتعمل بالاسبريسو، بس هنعمله معاكم بالقهوه سريعه الذوبان، معلقه ونص. وبعد كده ميه مغليه، ما حطيتش سكر. السكر في الثلاث وصفات ده على حسب ذوق، ولكن انا في العادي مش بشرب على القهوه سكر، وكمان الايس كريم عليه سكر. هنحط سكوب من الايس كريم، والتقليدي في الوصفة دي ان هما بيستخدموا ايس كريم الفانيليا، ولكن برضو ما لقيتهوش فاستخدمت ايس كريم القشطة عادي خالص. فانتوا استخدموا على حسب ذوقكم اللي تحبوه. اعتقد يعني في كل الاحوال هيطلع القهوة حلو، لان ذوبان الايس كريم بطعمه الكريمي ده مع قهوة هيبقى خطير في كل الاحوال وبكل الاطعام الحقيقة. حطيت بقى سكوب الايس كريم، وبعد كده حطيت عليهم القهوه الكميه اللي تفضلوها. العادي فيه ان احنا بنحط سكوب واحد من الايس كريم وشوت من الاسبريسو، فعلى حسب انتوا بقى ذوقكم. تاني نوع هعمل فيه اللي هو كريمه القهوه. عندي فنجان من القهوة ايا كان النوع، ومية. التقليدي بقى في الوصفة دي ان هما بيستخدموا كريمة مش مية، بس انا هعملها معاكم بالمية نبسط الدنيا، يعني المية موجودة في كل الاماكن. بس لو عندكم كريمة طبعا مش محتاجة كلام، هتبقى الطعم افضل كتير جدا، والقوام كمان افضل، خصوصا للناس اللي مش بتحب القهوة قوي هتعجبها طعم كريمة القهوة بالكريمة العادية اللي هي الكريمة اللباني او الكريمة بتاعت الخفق. هحط كل المكونات مع بعض. انا حطيت معلقة سكر صغيرة على حسب ذوقكم، ولكن لو انتم بتحبوا القهوة مسكرة او في العادي بتحطوا سكر تزودوا على كده، لان مش هتعجبكم بمعلقة صغيرة من السكر. بضرب فيها لحد ما قوامها يتقل زي ما انتم شايفينه كده. طبعا لو استخدمنا برضو كريمة القوام هيبقى اتقل من كده بكتير، وهيبقى عامل كده زي الموس بتاع القهوة. بعد كده بحطه بقى عادي في الكوباية، وبرش عليه رشة بسيطة من الكاكاو البودر. كل المقادير بتاعة القهوة هتتحط في الديسكريبشن بتاع الفيديو. وبس كده، التاني قهوة او تاني نوع من الكريمة او من القهوة خلص، اسمها كريمة القهوة. تالت نوع بقى عامل شوية زي اللوليتا. عارفين اللوليتا بتاعت زمان دي اللي كنا بنشتريها ونقعد نمص فيها؟ هي قهوة متلجة ونحط عليها طبقة كريمة، وحتى كمان ممكن من غير طبقة كريمة. جهزت قهوة عادية اسبريسو او من غير، وبتحطوا عليها السكر على حسب ذوقكم. انا برضو ما حطيتش سكر. وبعد كده هسيبها تهدى خالص لحد ما تبرد، وبعد كده بدخلها الفريزر. قبل ما تخرج او لما بخرجها بحط معلقتين من الكريمة، وهضرب الكريمة دي بأي بقى أداة عندكو، يعني السهلة عندكو استخدموه. وبعد كده بتاخد قوام بس مظبوط كده، لا هي ماسكة نفسها قوي أكننا بنغلف كيك أو بنحشي بيها حاجة، ولا هي سايبة. وعندي بقى القهوة اللي دخلت الفريزر، على حسب المدة بقى أو على حسب الفريزر بتاعكو هيجمدها في قد ايه. المهم ان احنا عايزينها تبقى متجمدة وبس. يعني لو انتم مش مستعجلين عليها بتسيبوها شوية، مش هتعذبكم خالص في المرحلة دي. انا كنت لسه مطلعاها وكنت عايزة اخلص الفيديو قبل ما النهار يغيب والاضاءة يبقى يعني مش مظبوطة، فاستخدمت على طول، فتحت الفيديو وعملتها على طول. ولكن في العادي سيبوها 3-4 دقايق كده في الحر. عملية القشط بتاعت القهوة بالشوكة كده هتبقى سهلة جدا. يعني انا في الاخر رحت مكسراها على طول بالسكينة، بس بالقوام بتاع الشوكة بيبقى حلو اكتر بكتير من السكينة. بعد كده بنقلها بقى الكوباية، وطبعا الكمية اللي تفضلوها، وبحط عليها معلقة او معلقتين من الكريمة،
بس. ودوقي بقى يعني رشة بسيطة كده من الكاكاو، ودوقي تحسي ان انتي بتاكلي لوليتا زي ما قلتلكوا، او ايس كريم بس بطعم القهوة. تجنن تجنن فعلا. في الثلاث وصفات حطوا السكر على حسب ذوقكم. استخدموا كريمة في النوع التاني او ما تستخدموش على حسب متوفرة عندكم ولا لا. يعني انا كانت عندي بس قصدت ان انا اعملها بالمية، علشان هي برضو طعمها حلو بالمية. اللي بيحب القهوة هيحب الثلاث طرق بأي بدايل ليهم، ولكن السكر هو اللي هيفرق، يعني على حسب بقى السكر بتاعكم ومدى حبكم فيه. بس التلاتة منعشين وسقعين ومتلجين كده وطعمهم يجنن. اتمنى الوصفات النهارده تكون عجبتكم، او الوصفه النهارده تكون عجبتكم، وتجربوا حاجه منها او تجربوهم كلهم. بس ما تنسوش تبعتولي رايكم في الكومنتات، وتتابعوني كتير على القناه، واشوفكم ان شاء الله في وصفه جديده عن قريب. مع السلامه.